أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صدق الله العظيم